منتجين فيلم الوثائقي مرام والفيلم الاختباري الدوامة بيتقدموا بمشروع فيلم جديد منبوذة. نامي نامي يا صغيري، تا تغفى عالحصيرة. نامي نامي يا صغير، تا تغفى عالحصير. نامي على الدين. تخيلوا بنت مهضومة بتحب المدرسة وعندها طموح بالحياة، كل مستقبلها بينمحي بلحظة بسبب قانون ما بيخليها تكون مواطنة، مع إنه هي بنت البلد، خلقت وربيت بهالبلد. تخيلوا إنه هالبنت صارت منبوذة على الطريق بس لأنه بيها منه لبناني. بترضوا بهالشي؟ قصتنا قصة نور اللي أمها لبنانية وبيها معدوم الجنسية، بلحظة غضب شخص محصن من الإجرام من ورا معارفه، هالبنت صارت على الطريق لأنه ما حدا مستعد يعترف بلبنانيتها، بينما المحصن ما بينشك بلبنانيته. بس الفيلم منه عم بيستهدف المحصنين. الفيلم عم بيجرب يحكي كيف طفلة فيها بكل سهولة تتشرد على الطريق وشو ممكن يصير معها بسبب هالقانون. نحن اللي بدنا إياه إنه تساعدونا نعمل هالفيلم.